أهلا وسهلا فيكم ببرنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم هو النساء في البورصة والأعمال. لكن إشي المميز بحلقتنا هو ضيفتنا المتألقة. ضيفتنا اللي قدرت تثبت نفسها بالعمل والاجتهاد والمثابرة. خلينا نذكر بعض من إنجازاتها. هي عضو في ملتقى سيدات الأعمال والمهن منذ عام 1995، والآن بتشغل منصب رئيسة هذا الملتقى. هي أول سيدة تم انتخابها كعضو في مجلس إدارة بورصة عمان. أسست شركة نسائية فريدة من نوعها في المنطقة معنية بتداول الأوراق المالية والاستثمارات. صنفتها مجلة فوربس الشرق الأوسط كأحد أفضل سيدات الأعمال في المنطقة. وأخيراً دور الفعال لضيفتنا في التنمية الاجتماعية، حيث إنها دائماً بتشارك وبتساهم في البرامج التنموية اللي بتدعم مجتمع الأعمال عامة والمرأة خاصة. وضيفتنا هي ست تغريد نفيسي. أهلا وسهلا فيك ست تغريد. أهلا وسهلا فيك، شكرا كتير على استضافتي، وأنا جدا فخورة فيك ريادي بتبدأ هيك مشروع The Start Up. يعني فكرة رهيبة بصراحة، بخدم المجتمع وبخدم اليانج انتربرينورز اللي حابين يبدوا مشاريعهم، وحتكون إن شاء الله مثال ناجح للجميع. وأشكرك على استضافتي، وأهلا وسهلا بجميع اللي موجودين معنا بسمعونا اليوم. أهلا وسهلا فيك ست تغريد، شكرا على حكيك اللطيف جدا. إذا رجعنا فترة زمنية لورا، يعني رجعنا لبداياتك ست تغريد، وبالنظر لإنجازاتك مقارنة مع اليوم، مع تغير كتير من المفاهيم الثقافية في أسلوب الحياة والعمل، وهذا الأمر برجع لدخول التكنولوجيا والعولمة. هل ساعدتك بيئة العمل آنذاك لتشقي طريقك، أم بتشوفي إنه هي أسهل في وقتنا الحالي؟ يعني ممكن أنا أبدأ أحكي بداية أنا كيف وصلت لهذا الكارير. طبعا أنا بديت الكارير تبعي بال 1979 لما كان يعني ما في سيدات جلوبالي يشتغلوا في مجال الأسهم والبورصات. بس أنا من أيام الجامعة، لما دخلت الجامعة كنت في جامعة الكويت. لما دخلت الجامعة كان تخصصي محاسبة، وبعدين بصراحة يعني ما لقيت حالي أنا بهذا المجال. كان عندنا بحث ورحت على شركة ولقيتها المحاسبين قاعدين no it's not me. فكان في تخصص جديد بدهم بس 4 فيه فاينانس. كانت أول جامعة في الميدل إيست بتدخل الفاينانس هي جامعة الكويت، وكانوا جايبين بروفيسورات من أمريكا يدرسوا هاي المادة. فبدهم يعني the best four في كل كلية التجارة وقتها، كنت واحدة منهم أنا. وتخرجت واحدة من 4، وطبعا وأنا قعدت أدور على شغل، كل حدا بده يشغلني محاسبة لأنه الماينر تبعي كان محاسبة، وأنا ما بدي محاسبة، أنا هربت من المحاسبة يعني. وبعدين لأني تخرجت، يعني أول إشي اشتغلت على حالي بالجامعة. يعني I made sure إني أتخرج بامتياز ودرجة شرف. وبعد ما خلصت الدراسة، لأنه إحنا كنا ندرس باللغة العربية، أخذت كورس English for Banking. هذا كمان كتير فادني إنه أنا أعرف what is it all about investment، لأنه كل investment كانت overseas، ما كان عندنا investment يعني في الميدل إيست كليته. I was interviewed with one of the biggest investment companies بالكويت، وهم يعني المدير ما كان متحمس كتير إنه ست تكون موجودة، بس he was so impressed بعلاماتي. وبتذكر وقتها أعطاني بالانس شيت لبنك أجنبي، وقعدي 3 ساعات قولي لي بتقدري نقدر نستثمر في هذا البنك ولا it's good or not good. فأنا كنت يعني شاطرة ودارسة وكل إشي يعني I did very well. المهم إنه هو أول تحدي كان إلي إنه حطني أنا وكمان 2 خريجين ماسترز من أمريكا، وقال لسن أنتوا 3 بدكم تشتغلوا 2 by end of the year. واحد بده يروح على الأكاونتينج، واحد بده يروح على الباك أوفيس، واحد بده يروح على الديلينج روم. يعني كان أكبر تحدي إلي في حياتي هذا. what to do يعني. فأنا يعني بس أنا عشان أقول قديش الواحد لازم يعني يشتغل، قديش لازم يشتغل، وحتى كسيت لازم تشتغل أكتر بكتير من الرجل. يعني إحنا كان دوامنا من الساعة 9 الصبح للساعة 8، وفي 3 ساعات بريك بالنص.
فأنا الساعات البريك هذه كلهم يروحوا وأقعد في الأرشيف أقرأ كل إشي بتسوي الشركة، كل إشي مرة هاي الشركة. يجي المدير يسألهم ما يعرفوا، أنا أجاوب استغربوا، طب من وين هاي بتعرف؟ طبعا اشتغلت على حالي، صرت أعرف أكتر من مديري الموجود، لأني قريت أشياء موجودة بالأرشيف هو ما كانت على أيامه. واو. يعني الكل هذا طبعا الأرشيف يعني مستغرب مني، تروحي ريحي حالك. لا بعدين طبعا باي اند اوف ذا يير طب ايش رايكم مين اللي راح يروح على الديلينج روم؟ طلعوا التنين هدلاك فيه قالوا له تغريد طبعا. that how I started in the dealing room. بعدين هو يعني توسم فيا خير لما شافني شاطره هيك قال لي خلاص انا بدي ابعتك على سويسرا عشان تجيبي certified broker. فطبعا رحت على سويسرا، كنت أول ست بالشرق الأوسط بتحصل على هاي الشهادة International Certified Broker. وبصراحة it was an experience of my life يعني عن جد. وقتها حتى كل اللي ما بدي أحكي هالإشي، بس كل اللي كانوا جايين معي من الميدل إيست didn't make it. I was the only one من الشباب والبنات يعني. I was the only one to make it, and this is how I started my career. ما شاء الله. أوكي. هلأ بالنسبة للتكنولوجيا بدي أقول لك هلأ للتكنولوجيا هلأ يعني هاي المعلومات أنا اللي كنت أقعد ساعات بالأرشيف أطلعها، هلأ أنت على الكمبيوتر you google it you find all the information. صح. anything you want you find. صح. بس الفرق بين هلأ وقبل إنه هاي المعلومة هلأ متاحة لكل حدا. صح. هلا الجداد هدولي قديش انت you wanna make out of it. انت what you are gonna add to it، لانها هي متوفره للكل. لكن at that time ما كانت متوفره للكل. who is gonna get it, who is gonna look for it، مين بده يتعب عليها؟ التنين الوضع صعب. أول أنت لازم تتعب كتير عشان تلاقيها، وتاني في الوضع الحالي إنك هي المعلومة لحالها متوفرة عند الكل، أنت إيش بدك تضيف عليها؟ this is the difference between the past and the future. صح. يعني. فبتحسي هلأ أسهل من قبل؟ لا ما بحس أسهل. التنين everything عنده الصعوبة فيه. إنه صعوبة كيف قبل تحصل المعلومة، هلأ حتى المعلومة موجودة، الصعوبة كيف أنت to add to it، أنت كيف بدك تطورها. أنت مثلا هذا البودكاست ممكن تلاقي بودكاست موجود مليون ألف بودكاست في العالم، بس أنت كيف طورته لما جيب the straight up start up you know أنت you made something special out of it, you made a new line ما كانش موجود. في بودكاست اسمه the same no it's yours you made it you invented. صح حلو كتير. فبدي أروح معاكي هلأ ست غريد على أحد إنجازاتك، وهي أول شركة نسائية للتداول. احكي لنا أكتر عن تأسيس هاي الشركة وشو التحديات اللي واجهتيها في سوق العمل. هو بصراحة أنا لما رجعت على الوطن، على أرض الوطن، كنت في كندا ورجعت هوني وبدي أشتغل أنا في مجالي. هلأ at that time ما كان في investment companies at all، حتى لهلأ ما في investment companies بالأردن. كان في بنوك، وهي البنوك بتعمل foreign exchange، حتى ما كان عندهم any kind of investment. فكل ما أروح على محل بدي أشتغل كلهم you are overqualified. يعني أصابني اكتئاب شديد بصراحة. يعني كل هالخبرة اللي عندي واشتغلت في أمريكا وفي كندا، وأرجع يعني على البلاد ومش قادرة أعمل أي إشي. فقلت لا أنا ما بقدر أقعد ما أسوي شيء، فاتجهت للتجارة. أوكي. وبديت أشتغل في التجارة لما صار في سوق عمان المالي، وصارت في هيئة الأوراق المالية، لأنه سوق عمان المالي كان موجود هو بس بالطباشورة. ما كان فعلي. لما كان بالطباشورة أنا رحت قلت لأحد الناس اللي كانوا يشتغلوا معي بالأيام الكويت شو رأيكم نعمل سوق اسمه صانع السوق. قال نقدموا للبنك المركزي. قدمنا للبنك المركزي، طبعا البنك المركزي رفض تماما، قال هدول جايين يخربوا السوق المالي. المهم صارت هيئة الأوراق المالية وتنظم السوق وصار كمبيوترايزد وكل إشي. فأنا فكرت قلت بدي أسوي شركة وساطة بسوق عمان المالي. يعني لحالي بدي partners you know، عشان مش عشان يعني I could do it لحالي، بس أنا كان بدي partners for the networking you know. صح. لأنك أنت لما تكون عندك شركة كيف بدك تجيب clients لازم يكون عندك networking. وأنا
كوني من المغتربين، يعني النتوركينج تبعتي ما كانت قوية اهم. في الأردن. إمم. فقُلت باروح لملتقى سيدات الأعمال، كنت عضوة فيه at that time، آه. واقترحت عليهم الفكرة. والله 30 ست من الستات الموجودين اقتنعوا بالفكرة، واو! وكلّياتهم ساهموا بأموالهم الخاصة في تأسيس هاي الشركة. إمم. وسويتها أنا، سميتها عشان كان فيها صاحبات أعمال كتير، سميتها شركة صاحبات الأعمال لتداول الأوراق المالية. آه. هلأ كل ما أطلع بالأسانسير مثلًا والّا أروح لمجمع بنك الإسكان وقت آه. ما كان السوق المالي هناك، أنتم لاحقينّا على السوق المالي، أنتم مش عارف شو، كل حدا يتطلّع فيه بده يضربني كمان آه. شوي عن جد. وبعدين آه. والله ولا حدا يشتغل معكم فعلًا ولا حدا راضي يفتح حساب عندنا. واو! قال إيش نفتح والله حساب اسمه شركة صاحبات الأعمال هاي. إمم. اضطريت إني أغيّر اسم الشركة من شركة صاحبات الأعمال لشركة ملتقى التداول. إمم. أوكي. فهي هذه أوكي. كانت بداية. آه. بديت أقول لهم يا جماعة أنا عندي خبرة عالمية، أنا باقول لكم fundamental، أنتم بتتعلموا ليش تشتروا هذا البنك، ليش تشتروا هذا البنك، هذا الPE ratio، الdividends كذا. صاروا شوي، شوي وبدينا والحمد لله يعني إمم. بدأت الشركة بهداك الوقت. وشو الصعوبات اللي مرّقتِ فيها لمّا أسستِ الشركة كتأسيس فعلي وطبّقتيها على سوق العمل؟ احكي لنا أكتر عن هذا الموضوع. يعني هو أول إشي الشركة المشكلة إنه بدها مبلغ كبير أول إشي. صح. يعني to raise money was very hard. إمم. آه. أكيد. this is the most difficult thing. هو على كل حال أكتر إشي بيواجه المرأة في سوق العمل أو في إنها to be an entrepreneur ولا تبدأ شغلها، هو access to finance. إمم. صح. أنت وfunding. لمّا تروح عند أي بنك إمم. كامرأة access to finance بدك تقترض، هاتي حدا يضمنك، ارهني عقار، ارهني مش عارف شو. it was so hard أول إشي إني أقدر، لإنه كمان في رأس المال إله limit معيّنة، يعني ما بتقدرش تبدأ هاي الشركة إلا في مبلغ معيّن. صح. هذا كان أول تحدي. اهم. تاني تحدي إني أنا أكون كامرأة في سوق ر في سوق بيشتغل بالأسهم، ومش متعودين خصوصًا بالأردن. هسه بالكويت كانوا متعودين أكتر من الأردن آه. للأسف يعني. بس إنه كلّيتهم لمّا وظّفت موظفين they didn't take me seriously. إمم. they didn't think إنه أنا I could run the business. إمم. بتعرف أول بعد 3 أشهر، قبل ما يصير 3 أشهر كان عندي 11 موظف، طلّعت 8 منهم، واو! لإنهم ما they didn't take me seriously you know. حسبوا إني أنا ما راح أقدر إمم. يعني أمشّي الشركة، صاروا يشتغلوا على كيفهم. كل ما أقول لهم ليش هذا هيك، ليش هذا هيك، يعني عن جد جننوني. آه. بس آه. عشان يصدقوا إني أنا ما راح أقبل هذا الإشي يصير فيّي، يعني اضطريتِ تطلعيهم. طلّعتهم وجِبت حدا تاني started all over again يعني. إمم. وهذه كانت الشغلتين أصعب تنتين واجهوني في تأسيس الشركة. فعانيتِ من الذكورية بتأسيس الشركة. كتير، كتير، آه. خصوصًا في مجال سوق المال كتير بصراحة. بس أنتِ هلأ قدرتِ تتخطّي عليه و آه، و وت هُمن هلأ وتعملي. اقتنعوا فيّ. yeah. أكيد. هلأ ست تغريد بدي أروح معك هلأ إنه في أحد إنجازاتِك بما إنه رُحنا من شركتِك، هلأ من أحد إنجازاتِك كونِك أول مرأة منتخبة في مجلس إدارة بورصة عمان، وهذا الإنجاز أكيد عظيم وإله بصمته في السوق الأردني زي ما هلأ حكينا. احكي لنا خصوصًا بهذا المنصب إيش التحديات اللي واجهتِك لوصلتِ له، وكيف قدرتِ تعملي تغيير بهذا المجال؟ أول إشي يعني بعد سنتين من تأسيس الشركة سمعت إنه في انتخابات لبورصة عمان، إمم. لمجلس إدارة بورصة عمان، وإنه مفروض اللي بده ينزل على ال الانتخابات يكون يعني مساهم كبير في أحد شركات الوساطة الموجودة، إمم. ونازلة قوائم. فأنا قُلت طَب أنا بدي أنزل. إمم. قال لي: "شو بدِّك تنزلي؟" قُلت لهم: "أنا بدي أنزل، ليش ما أنزل على الانتخابات؟" قال لي: "شوفي هذه شغلة محسوبة، إمم. إحنا كل سنة بننزّل 4، هم 4 من شركات الوساطة مفروض أوكي. ينتخبوا، و وأنتِ لسه مطوّل بس ييجي دورِك. هدول اللي صار لهم 20 سنة بالسوق، واللي صار لهم 15 سنة بالسوق، واللي صار لهم 10 سنين بالسوق، شركات قديمة وعريقة بالسوق المالي، أنتم شركتكم ما صار لها إلا سنتين، هلأ بدِّك تنزلي، ما مش رح ننزّلِك في قائمة." قُلت لهم: "بلاش."
أنا إمم. بس بدي أنزل، يعني بدي أنزل لحالي وخليني أسقط، باجرّب أوكي. حالي. فقالوا لي ما يعني ما هم اتوقعوا يعني إني أنا يا أنسحب يا إمي ما أنزلش يا إما أسقط في الانتخابات. إمم. أنا أخدت الCV تبعتي كنا وقتها 93 شركة وساطة، واللي إمم. بينتخب مفروض إنه هو أحد المفوضين بالتوقيع أو الCEO أو رئيس مجلس إدارة، وأخدت موعد منهم. I visited them one by one إمم. وقعدت معهم وحكيت لهم على خبرتي الطويلة العريقة من الكويت لكندا لأمريكا، آه. وقديش أنا ممكن أضيف اللي موجودين بالسوق المالي هدول كانوا بيشتغلوا بالطباشورة they don't have this experience you know. صح، صح، فهم صحيح. اقتنعوا فيي آه. وانتخبوني أوكي. وجبت ثاني أعلى أصوات وما حدا توقع يعني كانوا نازلين على الانتخابات 12 واحد كلياتهم من الشركات القديمة وكان بدهم أربعة بس. إمم. I made it اقتنعوا فيي وانتخبوني and آه. this is how I got there. المهم أول مرة بدخل على مجلس إدارة البورصة آه. ولا بيقولوا well it's not a men's club anymore you see. واو! هاد لأ أول إشي حكوه؟ هذا أول إشي حكوا لأنه يعني this آه. is why وجود المرأة في مجالس الإدارة بغير الوضع. قبل لما مجلس الإدارة يكون كله رجال بدخلوا بصيروا يحكوا والله سوينا هذا بصيروا يحكوا أشياء ما إلهاش علاقة بجدول الأعمال، بصيروا يحكوا صحيح. أصحاب وكذا وكذا وبضيعوا الوقت وبعدين بيمشوا الوضع. لما إمم. أنا دخلت هالمواضيع اللي كانوا يحكوها بطلوا يحكوها you know. آه. صارت كليتها بروفيشنال صحيح. وصار كل إشي نناقشه. أنا يعني بخبرتي يعني الانترناشونال اكسبيرينس تبعتي أصير أعلق على كل إشي وأقول لأ هذا هيك لو نسوي هيك. وكتير كتير حبوني يعني إني أكون موجودة في البورصة. آه. وبعدين بتعرف بورصة عمان هلأ صارت شركة مساهمة عامة مساهمة عامة. حكومية وصار كل أعضاء المجلس تبعها معينين إمم. وهم عجبتهم شغلة وجود ست فهم انحطوا ست وكانت ست رائعة وممتازة. بس للأسف إنه هاي الست هي فعلا رائعة وممتازة لكن هاي الست مش تخصصها السوق المالي. هاي مشكلتنا you إمم. know. انت فعلا إنه هي جدا ذكية جدا شاطرة جدا ناجحة لكن هذه عمرها ما كانت تشتغل بالسوق المالي. آه. هاي المشكلة لما تيجي تحط انت في أعضاء مجلس إدارة ناس شاطرين بس ما بيفهموش بمجال التخصص هذا. صحيح. وبس أنتِ هلأ كونِك كنتِ عضو في مجلس إدارة بورصة عمان، كيف حسّيتِ الأثر على السوق الأردني بعد ما دخلتِ في بورصة عمان؟ يعني هو أعضاء مجلس الإدارة إيش بيسووا هم يعني هم بيحلوا مشاكل اللي بتعرض لها السوق المالي سواء من التداول إمم. سواء من التشريعات وبعطوا ريكومنديشن لهيئة الأوراق المالية إنه هذا عم بيصير هيك لا إحنا بننصح إنه يصير هيك هذا بيصير هيك. فاللي بالآخر بيقرر هو هيئة الأوراق المالية. أنا إمم. كوني اشتغلت في أسواق مختلفة عن السوق المالي الأردني أسواق كانت خارج يعني أنا مينلي اشتغلت مع نيويورك وطوكيو أكتر إشي. إمم. فكنت دايما من خبرتي أقول لهم لا إيش رأيكم إنه نقدر نسوي زي تجربة هاي البلد ولا تجربة هاي البلد. كنت أضيف على هذه مقترحات إمم. لكن ما بعرف يعني إذا كانوا يعني ما كان قرار البورصة إنهم يطبقوا هاي المقترحات. كان قرار هيئة الأوراق المالية بعد ما إحنا to recommend something يعني يطلع لهيئة الأوراق المالية وهي تقرر يا إما تأخذ فيه يا إما ما تأخذ فيه. صحيح. وحسيتي الشفت كونك كنتِ مجربة أسواق مالية برّا زي نيويورك وطوكيو، حسيتي التحول من هناك لجيتِك على عمان، حسيتيها صعبة وكيف قدرتِ تواكبي مع هذا التغيير؟ بصراحة يعني هي كتير completely different يعني آه. بصراحة لأنه إحنا الأدوات اللي عنا كتير محدودة. إمم. إحنا عنا أسهم the only thing you can do is buy or sell. صحيح. ما في عنا other options. إمم. هلأ في الأسواق العالمية there is hundreds of options you إمم. know إن إيش تسوي. إمم. بتقدر تروح long بتقدر تروح short بتقدر تشتري options بتقدر تشتري derivatives بتقدر تشتري 1000 شغلة يعني في كتير bonds treasury bonds CDs كتير في أدوات استثمارية للبروكر إنه يشتغل فيها مش بس أسهم. يعني أنا حسيت إنها يعني إني أنا كان ممكن ضيقة شوي حسيتيها؟ يعني حسيتها كتير ضيقة بالنسبة لخبرتي
إمم. which is يعني that's fine. بالآخر حاولت to make the most out of it إنه أخدم البلد وأخدم السوق المالي وto recommend something. وبصراحة لسه إحنا عندنا السوق كتير ضعيف، يعني ما إمم. بتحمّل هذه ال الأدوات. لهلّأ حاسس السوق ضعيف السوق آه. جدًا ضعيف. هو السوق طبعًا انتعاش شديد بسنة لحد 2008 إمم. لحد الfinancial crisis. نزل السوق ونتيجة إنه في ناس كتير خسرت أموالها، إمم. وفي ناس كتير تلاعبت بالسوق، وفي ناس كتير طلعت من السوق. هذا أدى إنه ما رجعت لسه الثقة الكاملة بالسوق المالي، لإنه الناس حتى مدخراتها قلّت نتيجة الوضع الاقتصادي في البلد. اهم. وبتحسّي في ازدهار قادم والّا بتحسّي الوضع عم بخرب بزيادة؟ كيف حاسّة السوق عم بيتجه؟ السوق stable يعني متوازن هلأ. إمم. ما باحس إنه رح ينزل بصراحة، إمم. لإنه بصراحة كتير من الناس اللي طلعوا من السوق خلص يعني تأثيرهم انتهى، وكتير من الناس اللي الشركات اللي خسرت طلعت من السوق. صح. هلأ يعني السوق اتصفى، في شركات كتير موجودة بالسوق بتعطي أرباح وبتوزّع أرباح، وفي منها إلها growth future وأنا I think يعني هو بس يعني هلأ يعني globally إنه الوضع وعشان الكورونا أكيد. الناس خايفة تطلّع الsaving تبعها، كل مدخراتها في البنوك. وهلأ مع إنه أسعار الفائدة عم تنخفض أكتر وأكتر ويمكن تنخفض كمان أكتر، إمم. ساعتها لمّا الواحد يحس إنه أسعار الفائدة هادي في ناس معتمدين على الفوائد الفوائد. الودائع، إمم. هاي الودائع عم بتقل الفوائد تبعتها. إمم. ساعتها حيرجعوا للسوق المالي، لأنه في بعض الشركات في المساهمة العامة عم تعطي عائد على الاستثمار أكتر بكتير ما بتعطي الوديعة، يعني عارف؟ فتتحوّل من يعني أنت مثلًا لمّا بدك إمم. وديعة 1,000,000 أنت أوكي. عندك وديعة بتاخد عليها certain فائدة معيّنة، صحيح. لكن أنت لو وديعتك 10,000 إمم. بتاخد عليها كتير، كتير أقل. you know؟ صحيح. لكن أنت بالسوق المالي لو اشتريت من لنفرض بنك من البنوك، بديش أقول أسماء بنوك عشان ما يقولوا to recommend something آه. يعني. نقول لو اشتريت 1,000,000 من بنك من البنوك والّا اشتريت 10,000 أنت حتاخد نفس النسبة اللي بياخدها اللي اشترى 1,000,000. إمم. لنفرض إنه هذا البنك بيوزّع 10% حتاخد ال10% زيك زي الباقي. صحيح. إمم. صحيح. فعشان هيك بتحسّي في فأنا تحوّل أنا هلّأ. ما هلأ ما في بصراحة، هو عشان الكورونا والinstability إمم. والbusinesses وبتعرف قديش انضرب القطاع الخاص مع أكيد. الكورونا، لكن باتوقع in the future it will يعني الناس حترجع للسوق المالي. أكيد. وهلأ ست غريد بدي أنتقل معاكِ إنه عم نشوف إنه ملتقى سيدات الأعمال كتير بيساهم في بناء ودعم السيدات في مجال الأعمال وفي إبراز أدوارهم. حدثينا أكتر عنه وعن أثره مع سيدات الأعمال الأردنيات. أوكي. بس أنا باعرّفكم إيش هو ملتقى سيدات أكيد. الأعمال، لإنه مش كتير ناس بيعرفوا. ملتقى سيدات الأعمال هو إمم. مؤسسة أهلية غير ربحية، اهم. تأسست سنة 1976. اهم. إحنا جمعيتنا اتأسست قبل جمعية رجال الأعمال، تصوّر واو! قديش إحنا الستات آه. آه. عندنا بُعد نظر. آه. فهاي ات و وإحنا تحضر الجمعية الرئاسة الفخرية لجلالة الملكة رانيا العبد الله حفظها الله، اهم. حاصلين على جائزة الملك عبد الله الثاني للتميز مرتين. ما شاء الله. إمم. فإحنا يعني في عنا إنجازات رهيبة في الجمعية بصراحة. إمم. فهي الجمعية أعضائها يا إما سيدات أعمال يمتلكن العمل تبعهم وبيشتغلوا من خلاله، يا إما مهنيات إمم. سواء تنتمي نقابة مهنية، مهندسة، دكتورة، محامية، أو إلها position عادي بالشركة تبعتها. هلأ إحنا نعني بالتمكين الاقتصادي للمرأة فقط لا غير، يعني إحنا اهم. ما يعني العنف وما العنف والأسرة والفقر مشاكل وهذا اجتماعية. إحنا إمم. هذه يعني في مليون ألف جمعية بتهتم فيها، بس إحنا صحيح. جمعيتنا بس تعني بالتمكين الاقتصادي للمرأة. هلأ بالنسبة لسيدات الأعمال إحنا we make sure إنه هدول سيدات الأعمال بيطلعوا على كل إشي جديد من قوانين العمل، قوانين الضمان الاجتماعي، قوانين الضريبة وضريبة الدخل وضريبة المبيعات، ودائمًا عندنا تدريب إلهم على أي قانون جديد بييجي، إمم. وإذا في أي قوانين جديدة بدها تطلع
دائمًا إحنا ملتقى سيدات الأعمال والمهن الأردني مُعتمد، يعني إحنا كنا أعضاء في المجلس الاستشاري لوزارة التجارة والصناعة مع بقية القطاع الخاص، آه. يعني لمّا بدهم يناقشوا قانون من القوانين أو يدخلوا قانون جديد بينادونا يشوفوا إيش وجهة نظرنا وكيف تأثيره على سيدات الأعمال. اهم. يعني مثلًا كان لنا دور كبير إحنا في الcontribution تبع قانون العمل من المنزل. اهم. لإنه كتير سيدات عم بيعملوا من المنزل، فإحنا كتير قُلنا إنه لازم يكون القانون يخرج بهذا الشكل عشان يسهّل العمل من المنزل للمرأة. صحيح. إمم، قانون الحضانات، قانون ساعات العمل المرنة، كل هذه الأشياء كان لملتقى سيدات الأعمال دور فيها عشان يسهّل عمل المرأة. طبعًا اهم. بالنسبة كمان للمهنيات إحنا إلنا دور كبير في وصول المرأة إلى مواقع اتخاذ القرار. اهم. وفي عنا كتير تجارب صراحة I don't think الوقت بيسمح أحكي لك قديش إحنا تعبنا على هالموضوع هذا، وحاولنا إنه نوصّل صوتنا ونبدأ بكوتا في إمم. الشركات المساهمة العامة في مراكز الإدارة، لإنه مراكز الإدارة في ش مجلس الإدارة في الشركات المساهمة العامة اللي بتحكمها اللي بتملكها الحكومة إمم. آآ كلّيتها ما بيحطّوش فيها سيدات. طب ليش ما تحطّوا فيها سيد، سيدتين؟ قُلنا لهم تعالوا إحنا بنعطيكم السيدات اللي عندها الخبرة في هذا المجال في هاي الشركة، و وكتير ولا نزال بنشتغل على هذا الموضوع ونتمنى إنه هذا الموضوع يصير له صدى، إمم. لإنه كل طبعًا هذا المشكلة هاي مش بس بالأردن، هي جميع أنحاء العالم، حتى في أمريكا نفس صح. الإشي. إمم. بس إحنا لو نطّلع على تجربة North Europe اللي إمم. هو الإسكندنافية والسويدن وفنلند وكذا، هدول بدوا أول إشي بالكوتا، بعدين قد ما لقوهم إنهم they contribute very well مجلس الإدارة، صاروا ينتخبوهم. آه. آه. فأنت بس أنت حُطني أنت بالمجلس شوف إيش باسوي، صحيح. صحيح. وبعدين إذا ما عجبتك ما تنتخبني. وحسيتِ الشركات عم بترد بشكل إيجابي لأ، لأ، لموضوع الكوتا والّا حسيتِ لا، لا، في؟ لا، لا، لأ، مش إيجابي بالمرّة. آه. إحنا we آه. have to work so hard. هلأ لازم نشتغل very hard، يعني إمم. إحنا كل إشي يعني بدك تسويه لازم تشتغل عليه وتتعب وتلاقي حدا believes in women إنه they can lead you know. وللأسف إنه إحنا لساتنا مجتمعاتنا مش كتير يعني، وأنا ما باحكي بس مجتمعنا إحنا، أكيد. حتى آه. في أوروبا وحتى في أمريكا وكذا، لسه المرأة نظرة للمرأة إنها أقل حظًا من الرجل. طب برأيك ست تغريد كيف ممكن تزرعي هذا الإشي من خلال الملتقى بهدول الشركات بإنهم يغيروا وجهة نظرهم أو إنه يعتمدوا نظرية تانية بخصوص المرأة بس خصوصا إنك أنت عندك أمثلة على إمم. قصص نجاح لما دخلت المرأة في مثلا زي ما حكيتي بالدول بالإسكندنافية والشمال أوروبا، فكيف ممكن إيش رأيك بهذا الموضوع؟ بصراحة أقول لك the إمم. only thing اللي بيغيّر هذا الموضوع اهم. قرار سياسي. إمم. هو في الدول الإسكندنافية بيقول لك يعني هم الرجال اقتنعوا؟ لأ، كان قرار آه. سياسي. هم اقتنعوا بعد ما جرّبوا، آه. بعد صحيح. ما جرّبوا وجودها معهم على الطاولة وشافوا إنه هي بتعمل فرق، اقتنعوا فيها، إمم. لكن كبداية قرار سياسي، ييجي قرار من فوق، ييجي القانون من فوق إنه خلص هذه الشركات المساهمة العامة اللي بتملكها الحكومة لازم 20% of the board women. آه. لازم قرار سياسي، هيك بنبدأ إحنا. أوكي. أوكي. طب احكي لنا قصص من ملتقى سيدات الأعمال، قصة أو قصتين عن كيف نساء دخلوا ملتقى سيدات الأعمال ولقوا تغيير كبير أنتم حسيتوه أثّر على المجتمع، أثّر على حياتها الشخصية وأثّر على عائلتها وأثّر على مجتمعها الصغير يعني خلينا نحكي. يعني هو يعني هي لمّا تيجي وحدة إمم. تدخل ملتقى سيدات الأعمال والمهن، إمم. يعني إحنا منشوف إيش بدها نساعدها، يعني كتير دخلوا كانوا بادّيين الbusiness تبعهم من البيت، إمم. كانوا بادّيينه من المطبخ، صناعيات you know، اهم. كانوا بادّيين الصناعة تبعتهم من المطبخ. صح. إجوا عندنا هون إجوا عندنا على ملتقى سيدات الأعمال، إحنا كان عندنا حاضنات، بتعرف إحنا أول مؤسسة عملت حاضنات جوا المبنى تبعنا، اهم. أعطيناها space اهم. ووقتها كان تيليكس you know وفاكس و وتليفون وإنترنت و وأعطيناها advice من المحاميات اللي عندنا كيف
تبدأ شغلها، وكيف تحصل، كيف توسعه، كيف تجيب شراكة، اهم، وكيف يعني وكيف تعمل ماركتينج اهم، الماركتينج بالنسبة للسيدات الصناعيات بالذات أصعب إشي. ف... اهم، فإحنا كمان إحنا أعضاء في جمعيات عالمية. إمم، إحنا جزء من جمعية تأسست سنة 1945 بفرنسا لسيدات الأعمال العالم كليتها، ومقرها باريس. اهم، فإحنا بنجتمع معهم، إحنا بنعمل إحنا وياهم معارض، ونجيب هدول السيدات for free، بنعرض لهم أشيائهم، بيصيروا يعملوا networking بينهم وبين سيدات جميع أنحاء العالم، فيهم إمم، 134 دولة. واو! وكتير من سيدات عملت connection وأخدت business واشتغلت مع هدول وصارت تصدر لهم. فإحنا بنحاول نعمل لهم networking، بنحاول نعمل لهم marketing، بنحاول نجيب لهم advisors يعني. إمم، هذا من ناحية هدول بس إحنا كمان باحب أقول لك واحد شغلة يعني. أكيد، لأ، إنه أكيد لأ، إحنا عندنا فرع تاني إمم، في جبل التاج، اهم، هدول الأقل حظًا. اهم، وهدول في جبل التاج إحنا بناخد funding من مؤسسة التشغيل المهني اللي تابعة لوزارة العمل طبعًا. اهم، كتير بيدعمونا بصراحة. اهم، وبنعمل للسيدات دورات تدريبية عشان يشتغلوا. وبصراحة يعني بنشغلهم يعني بطّلنا، يعني كان قبل خياطة وطبيخ ومش عارفة إيش، وهلأ لأ. هلأ يعني طلّعنا ستات نجارين، طلّعنا ستات سمكرية بيشتغلوا واو! وحتى واحدة عملت شركة، آه، وصار عندها بنات كلّيتهم بيشتغلوا بتصليح الأدوات المنزلية هذه، المَيّة وما المَيّة كهربائية، آه، والإشي. وعشان في هاديك المنطقة لمّا الرجال مش موجود في البيت ما بيحبّوا يدخلوا لمّا الرجال مش موجودين ما بيحبّوش يدخلوا رجال على البيت ييجي يصلّح. صح، فصار إلهم زباين يروحوا الصبح آه، يصلحوا وكذا. فكانت كتير ناجحة هاي الفكرة. إشي صار بيعمل كوافير وإشي. يعني مرّة من المرّات أنا باشوف هيك سِت كبيرة آه، أخدت من عندنا دورة كوافير. آه، فباقول لها أنا طيب أنتِ إيش شو سويتِ في هاي الدورة اللي أخدتيها من عندنا؟ بتقول لي صرت أسشور لكل العمارة، واو! وصرت أطلّع 200 ليرة بالشهر، وصار لي كلمة في البيت، وصار جوزي يحسب حسابي. واو! فعشان تشوف يعني المرأة لمّا تكون she contributes للبيت وبتدخّل دخل للبيت، بتصير حتى نظرة جوزها وولادها إلها مختلفة. صحيح، إمم. صحيح، فبتحسّي في empowerment لهدول exactly النساء. empowerment رهيبة. وكيف الحلو أنا حابب أحكي كيف أنتم بتلاقوا الحاجة، زي مثلًا الحاجة بالمجتمع إنه صح. كيف إنه ك ك كسمكرية مثلًا yeah نساء ما بيحبّوا يدخّلوا رجال على yeah بيوتهم. فهاي أكيد يعني أنتم عم بتغطّوا حاجة، فهذا إشي كتير يعني ريادي، صح. وبيأثّر على اقتصاد المجتمع ككل. صحيح. فهذا إشي كتير حلو. ست غريد هلأ عم بالاحظ إنه في وعي ضئيل بين النساء فيما يخص موضوع الاستثمار عامةً والأسهم والبورصة بالأخص. كيف ممكن للمرأة اليوم الاستثمار بأموالها؟ يعني بنشوف النساء بيكون عندهم مثلًا مبلغ مالي أو إذا كان عندهم راتب، كيف ممكن ياخدوا من هاي التحصيل أو التحويش تبعهم ويستثمروا فيهم، آمم أو نوعيهم بهذا الموضوع؟ أوكي. هو يعني إحنا بدنا نوعّي الستات أول كيف يكون لهم حساب بنكي. آه. للأسف إنه آه. 27% من العنصر النسائي في الأردن عندهم حسابات بنكية. إمم. طبعًا أكتر إشي اللي هم من خارج العاصمة طبعًا، اهم. في القرى والمدن وهدول كلّيتهم. مع إنه هلأ يعني صار كتير سهل إنها واحدة تفتح حساب. كانت قبل ما بتقدرش تطلع تفتح حساب تيجي على المدينة تفتح حساب المدينة القريبة عليها. هلأ كل إشي online you know. صحيح، صح. لكن هذا بده كتير شغل، يعني بده شغل إمم. أكتر ما بتتوقع. اهم. هلأ بالنسبة للاستثمار بالأسهم بصراحة يعني كل حدا عندنا في ملتقى سيدات الأعمال آه، كتير interested you know. آه. احكي لنا واحكي لنا. لكن هم رأس المال جبان. إمم، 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 هم بيخافوا شغلة الأسهم والبورصة والكذا. ف في نسبة بتستثمر بس النسبة كتير ضئيلة. إمم. بفضلوا هم يحطوا الفلوس تبعتهم بودائع.
بس زي ما حكيت أنا قبل شوي إنه لدرجة معينة، بعدين بالآخر أنا متأكدة هدولي اللي حاطين الفلوس بودائع حيصيروا يدوروا على إشي تاني، لأنه نسبة الفائدة كل مالها عم عم بتقل. بتخل صحيح. يعني أنا بدي أقول لك إذا بدنا نشوف إحنا المستثمرات بالسوق المالي، المستثمرات بالسوق المالي يا إما مستثمرات كتير كبار إمم. ورثوا أسهم عن أهاليهم اهم. ويمثلوا نسبة كبيرة من الشركة اللي هم موجودين فيها، يا إما مستثمرات كتير يعني كتير قلال ما بيعملوا impact على الشركة اللي هي فيها، اللي هو 5000 والله اشتري لي 2000 سهم عربي مثلًا، اشتري لي 1000 سهم كذا إمم، إمم، هدول إمم. ما بيعملوا impact على الشركة رأس مالها زي البنك العربي 650 مليون. صحيح. فهم لساتهم إحنا عندنا بصراحة بمجتمعنا إنه هذا السوق المالي للزلام بس، يعني إنه مش للست ما بتدخل بالسوق المالي، اهم. وإنه هذا السوق المالي مخاطرة ويمكن تخسري كل فلوسك. لأ، أنتِ ما بتخسري كل فلوسك، أنتِ بالعكس هذا استثمار. أنتِ لمّا تدخلي في السوق المالي في الأسعار هلأ اللي في الحضيض، يعني هي اهم. هلأ الأسعار عمرها ما كانت أقل من هيك، يعني عندنا الأسهم عمرها ما وصلت هيك، وهي الأسهم كلّياتها شركات ناجحة وبتعطي أرباح وdividends. لازم يعني في المستقبل رح تربحي من إنه السهم رح يطلع، ورح تربحي من إنه السهم عم بيوزع لِك فوائد سنوية، اهم. وحتربحي من يعني في بسموها capital appreciation وdividends، يعني اهم. both of them حيحسّن لِك دخلِك. بس يعني بس هو عشان عدم الاستقرار المالي نتيجة عدم الاستقرار الوضع الاقتصادي في البلد إجمالًا. اهم. صحيح، بس إحنا في كمان شغلة إنه الموضوع كيف النساء ممكن يوعّوا حالهم على طريقة الاستثمار وعلى بإيش يستثمروا. يعني إحنا بنلاحظ آآ كمان عدم استثمارهم هو عدم الوعي بهذا الموضوع. يعني مثلًا أنتِ زي ما إمم. هلأ حكيتِ إنه في أشياء details ما بيعرفوها، أها. كيف ممكن يزيدوا الوعي بالاستثمار؟ كيف أها. ممكن يقوّوا حالهم من ناحية إمم. معلومات إمم. ومعرفة بهذا الاستثمار عشان يكون الطريق أوضح لإلهم، يكون صح. استراتيجياتهم أوضح. صح. هو بصراحة هيئة الأوراق المالية عاملة منشورات ممتازة جدًا إمم. بتحكي عن طريقة الاستثمار بالأسهم. إذا بيروحوا على هيئة الأوراق المالية وبيطلبوا هاي المنشورات كيف تستثمر إمم. أموالك، الأشياء كتير بسيطة ودقيقة وstep by step، اهم. وكيف أنت إيش بصير معك وكيف وين فلوسك بتروح وكيف بتتداولها وكل إشي. واللي بيحب ييجي عنا أهلا وسهلا، أنا مستعدة أكيد. أشرح له. وإن شاء الله المرة الجاي أنا بدي أعمل معك واحد أكيد، أكيد جلسة ما في أي مشكلة، بس بالعكس عشان كيف تستثمروا بالسوق المالي. بنحب لأ أكيد بالعكس بس إحنا كمان بنشعر إنه النساء بيحسّوا بعدم أمان. بتحسّي هذا الإشي باقول لك كمان؟ رأس المال جبان. صحيح. صح. آه. باحسّوا يعني هم بعدم أمان، بس يعني بس برضه هم بدهم income، يعني عارف لمّا تكون إمم. تحط أنت وديعة 5% is good، بس لمّا تصير 1% ما بدي أنا بدي ال5%. طيب كيف بدي أجيب ال5%؟ صح، بدك يعني تتطرق لوسائل تانية. يعني إذا بيروحوا هم بياخدوا هاي المنشورات وكيف تستثمر بالسوق وكذا وبيتعلموا. آه. وبييجوا عندنا على ملتقى سيدات الأعمال والمهن أكيد. الأردن إن شاء الله وإحنا بنعلمهم. هلأ ست غريدة أروح معاكِ على موضوع يعني خلّينا نحكي شائك يعني عليه حكي كتير. بالنسبة لموضوع التعليم وخاصةً التعليم العالي يعني الجامعات، هل بتشوفي إنه جامعات بالأردن بتعزّز دور خريجيها النساء في المجتمع أم بيحتاجوا لدعم أكبر لمّا ينخرطوا في سوق العمل؟ بصراحة المشكلة إنه الجامعات عم بتخرّج إمم. ناس بانضموا ل طابور البطالة الكبير الموجود already. اهم. طبعًا الجامعات ما إلها ذنب، الذنب في اختيار التخصُّص. أنا يعني ما بدِّك تت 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 تنقّي تخصُّص يخلّيكِ خرّيجة عاطلة عن العمل، بدِّك تنقّي تخصُّص تشتغلي فيه. لازم قبل ما أنا أنقي تخصُّص لازم أشوف سوق العمل، إيش أكتر الوظائف اللي في طلب عليها، إيش أكتر إشي أنا باقدر أشتغل فيه. هلأ معظم البنات إمم. بيروحوا بينقّوا التخصُّص اللي بيقدروا يشتغلوا فيه في وظيفة حكومية. طبعًا الوظيفة الحكومية بالنسبة إلهم يعني إشي سهل، اهم. لإنه ساعات عمل قليلة، في ضمان اجتماعي، اهم. في ضمان صحّي، في كل إشي ومش شغل مُتعب. لكن هلأ الوظيفة الحكومية مش موجودة، صحيح. ذهبت يعني. وهلأ مع وجود الحكومة الإلكترونية
نص الموجودين بالوظائف هذه تبعت الحكومة رح يطلعوا. صح. أنا بروح هلأ إيش بتروح على الوزارة أول ما تدخل بدي شهادة عدم ممانعة عشان كذا، على أونلاين كله أونلاين كل إشي عندهم أونلاين والله. صح. اجتماع الهيئة العامة تبعت الشركة تبعتنا أونلاين. طب كيف نعرف كيف إيش بدنا نسوي؟ اطلع أونلاين يعني. بس هلأ قاعدين موظفين الحكومة يقولوا لك أونلاين يعني فعلا صح. في توجه كبير للحكومة الإلكترونية. طب أنت هلأ لما بدك تتخصصي علم اجتماع ولا بدك تتخصصي إشي يعني كيف بدك تشتغلي؟ صح. صح. أنتِ هلأ القطاع الوحيد اللي بيشغّل الخريجين هو القطاع الخاص، وهو أصلًا إحنا 80% من الاقتصاد الأردني يعتمد على الشركات الصغيرة والمتوسطة، صحيح. وهاي الشركات الصغيرة والمتوسطة ما بدهاش تشغّل ستات. ليش بدهاش تشغّل ستات؟ لإنه بتطلعوا هدول بدهم ساعات عمل قليلة، هدول مش مساعدين يتأخروا بالشغل، هدول بدها تتجوز الواحدة. طب شو يعني؟ أنتِ لازم تثبتي نفسِك. يعني أنا متزوجة وعندي 3 أولاد يعني ما شاء عارف، الله. وكنت طول عمري باشتغل من 9:00 ص ل21:00. ولادي توفّقوا الحمد لله يعني ناجحين جدًا. فأنا باسألهم يعني طيب أنتم ليش طلعتوا شاطرين وأنا I didn't spend يعني وقت معكم؟ بيقولوا لي ماما أنت علمتينا نكون responsible، علمتينا نتحمل المسؤولية، علمتينا إنه نتحدي، إنه قديش نشوفك قديش عندك مشاكل وأنت تتحديها وتشتغلي وجيت اوفر ات. مش غلط يعني ما مش الوحدة يعني بدها تتجوز هتقعد في البيت يعني. صحيح. هيك لازم تفكر. صح. لازم تفكر إنه لازم تعمل من حالها إشي، هي لازم يكون لها دخل. لازم هلا يعني مع ساعات العمل مش لازم تقول والله أنا بدي بس 5 ساعات عمل، لأ، أنتِ اشتغلي 8 ساعات عمل، اشتغلي 10 ساعات عمل، اثبتي نفسِك. وإذا ما أثبتِّ نفسِك ما بتلاقي طريق إلِك يعني في المستقبل. صحيح. فبتحسي أنتِ هاي الاتكالية وهاي أو نحكي المنظومة إمم. عند لمّا بينقوا صح. التخصصات وهيك هاي لازم تتغيّر يعني. لازم تغيّر، لازم تفكري إيش بده القطاع الخاص. القطاع الخاص مين عم بيشغّل؟ إيش التخصصات اللي مطلوبة؟ هل تخصص المحاسبة مطلوب؟ طب ما عندنا مليون ألف محاسب هلأ صار قاعدين صحيح. عاطين على هل تخصص القانون مطلوب؟ عندنا 20,000 محامي يعني عارف كيف؟ كم واحد بيشتغل فيهم؟ أكيد. يعني يعني إيش بدِك تدوّري على التخصصات اللي عم تنطلب، التخصصات اللي بدها إياه يعني النيو ترند. يعني صح. هلأ في نيو ترند في البزنس، نيو ترند في الانوفيشن. لازم تغيري من حالك، تغيري طريقة تفكيرك. صح. بالتكنولوجيا صح. في قطاعات كتيرة عم صح. تنشأ. صحيح. طب بتحسي هاي القطاعات يعني حتى لو المرأة درستها بتحسي في إلها مستقبل فيها يعني، أو ممكن يعني بتحس حالها إنه لا والله ما في شركات أو مش ممكن أتوظف، ولا بتحسي العكس؟ يعني هي ما تقول مش ممكن عارف، وما تقول ما بقدر أتوظف. هي إذا درست التخصص اللي فعلا مطلوب she can start anywhere. يعني مش صحيح. ضروري أنا أبدأ مع شركة كتير كبيرة. أنا بقدر أبدأ أي إشي وبقدر أتقدم منه وتشتغل على حالها وتصير تفكر يعني think out of the box. صحيح. يعني صح. إحنا هلأ في ملتقى سيدات الأعمال عم نعمل إشي اسمه innovation lab. هذا منجيب البنات الخريجين وخليهم كيف يفكروا إنه كيف يطلعوا من التفكير الضيق إحنا هلأ يعني العالم كله متصل مع بعضه. صحيح. العالم كله مفتوح على بعضه والآيديز موجودة كتير، في آيديز رهيبة. صح. بس مين اللي بيقدر ينفذها؟ يعني الفكرة تبعتك أنت يعني أصريت إنك تنفذها يعني ممكن حتقول لا مش حتزبط هذه. لا حتزبط ونص. ليش مش حتزبط؟ If you work hard on it it's gonna work. أكيد. شكرا ست تغريد. هلأ مع الأسف عن جد يعني مع الأسف صرنا لنهاية حلقتنا لليوم. أنا بحكي مع الأسف لأنه كانت من أكثر الحلقات تأثيراً وفاعلية. ست تغريد بدي أطلب منك هلأ straight up words of wisdom لكل الشباب والرياديين وخاصة شاباتنا الأردنيات اللي عندهم قدرات عقلية وذهنية لكن خايفين يبلشوا بمشوار ريادي. إيش حابة تحكي لهم ست تغريد؟ أول إشي أنا بدي أقول للمرأة إنه تحرر المرأة يبدأ من تحررها الاقتصادي. إذا هي ما صارت معتمدة على نفسها اقتصادياً رح تضلها غير متحررة وفي حدا يتحكم فيها. هاي بس للمرأة واو. واو. عن جد it is very true.
زي هاي المرة اللي قالت لي جوزي صار يحترمني. بعدين وأنا بدي أقول للشباب كليتهم إنه ولا إشي صعب ولا إشي مش ممكن. يعني أنا طول حياتي قديش مر علي مشاكل كتير، مر علي مشاكل، يعني ما إذا بدنا حلقة كاملة أحكي لك إيش الصعوبات اللي مرت علي في هذا الكارير، لكن عمري ما قلت إنه it's impossible. دايما you have to start and you have to work on yourself. صحيح. you have to make something different from yourself. أكيد. أنت زي ما حكيت أنا المعلومة متوفرة، you make something out من هاي المعلومة. لازم تشتغل على حالك، لازم تطور من نفسك، سواء تطور من هلا كل كورسات موجودة أونلاين. صح. أي إشي بدك إياه موجود أونلاين. يعني هذا طبعا هو أسهل مما كنا إحنا عليه، لكن هذا بعطي تحدي أكتر إنك أنت المعلومة متوفرة للجميع، بس أنت إيش بدك تسوي منها. صح. وأتمنى لكل شبابنا ولكل شاباتنا النجاح والتوفيق. أكيد. وأنا موجودة، وأي حدا بحب يجي يسألني ولا ياخد أي أدفايس، وملتقى سيدات الأعمال موجود، وأهلا وسهلا فيكم أكيد جميعا. شكرا كتير ست تغريد، وهاي منصتك، وأي شيء حابة تحكيه يعني أكيد هذا صوتك وصوتك مسموع. تسلم. شكرا لك، أهلا وسهلا فيكي، وأتمنى لك النجاح، وأتمنى للبودكاست تبعك كل النجاح. شكرا كتير ست تغريد، شكرا كمان مرة على تواجدك معنا، يعني إن شرف نورتينا بالبودكاست عن جد. شكرا كتير، يعطيك ألف عافية.